يا ذات العين الحوراء، إني من قوم النبلاء، أحتاج ولا أبدي حاجة لو أصبح صبري أشلاء. إن أبي علمني يوما إن العزة للشرفاء، يسألني قلبي فأجبه إن العقل دواء الداء، أقرأ عينيك فأكتبها لست ضعيفا في الإملاء. إن غيابك عني حقا لا يرضي شوقا مستاء، لكني أحببتك جدا يا ذات العين الحوراء. حييتي في كل صباح، حييتي في كل مساء، اسمك اسم ليس جديدا والأغرب بين الأسماء، هو أعظمها هو أجملها من حرف الألف إلى الياء. أرغب أن أجلس فتكوني من يتحدث باستحياء، أرجوك دعيني مستمعا سحقا للذكرى الحمقاء. ماذا فعلت يا مولاتي إني مندهش بعناء، أشياء الدنيا من حولي أصبحت كل الأشياء، ما زلت ملء حكاياتي ما زلت في كل دعاء يا ذات العين الحوراء. وأنا لن أنهي تأويلي، وأنا لن أنهي تأويلي حتى تكتمل الأرجاء، ودعيني أخبرك أمرا أمرا أيتها العنقاء، بحيائك أجبرت خجلي حتى أحببتك بسخاء، إن الأنثى ليست أنثى ليست أنثى دون حياء.